السلام عليكم حبايب. اليوم جينا بمكان حلو، وهسه راويكم نروح نتجول هناك. جينا ضايفين وهاي، فاجينا انا صاحبي حبيب قلبي المصور. شكرا. ضايجين، الضوجة صاعدة فول، اجينا لي هنا. قوموا يا حبيبي المصور، هذا المكان حلو حيل، يعني انا اغلى شيء عندي هذا المكان. شوف هذا صعد يريد يلوح الله رب العالمين بالسهم، يريد يقتله. امشي هاي بعد، وهاي الحجارة يقولون وترميهم بحجارة من السجيل. هاي الحجارة يعني هذا المكان مو شو ما كان حلو. انا اشكر اللي يتابعوني، وان شاء الله راح ازيد من المقاطع، يعني مقاطع حلوة وان شاء الله تعجبكم. وهذا المقطع ما اريد تصير بالتعليقات يعني غلط وفشي، شوية تصيروا ناسكين، تصيروا ما اريد احكي. المهم انا اشكركم حبايب، واشكر متابعيني.